لما تلاقي نفسك ما بتنكرش الجميل والمعروف ولسه شايل جواك فضل وإحسان معين حد عمله معاك في يوم من الأيام، اعرف إنك أصيل. لما تلاقي شعورك اتجاه حد ما بيتغيرش لمجرد خلاف حصل بينكو وما قلبتش الترابيزة عليه لمجرد إنه دخل معاك في عتاب، اعرف إنك أصيل. لما تلاقي نفسك لسه بتقدر وجود ناس معينة في حياتك مهما شفت منهم ومهما عملوا، لأنك واثق من جواك إن ده من ورا قلبهم، اعرف إنك أصيل. لما تتعود على كلمة آسف وحقك عليا وأنا ما قصدتش، وتتعود إنك تطيب الخاطر وما تكسروش، اعرف إنك أصيل. لما تعترف بينك وبين نفسك إنك أخطأت في حق حد معين وبتحاول تبين له إنك فعلا متضايق علشان اللي صدر منك، اعرف إنك أصيل. لما تلاقي نفسك بتتعصب على حد بتحبه على أتفه الأسباب علشان غلاوته ما تتقارنش بحد تاني، اعرف إنك أصيل. لما ما تنكرش فضل أكتر ناس كانوا جنبك في العسر قبل اليسر وتفتكرهم دايما بالخير اللي عملوه معاك، اعرف إنك أصيل. كلمة ده حد أصيل مش كلمة سهلة ولا نقدر نشرحها بالكلام. الأصيل الطيب ده أخلاق وتربية، الأصل الطيب قوة مش ضعف، ويا بخت اللي بيزرع في ولاده ازاي ما ينكروش الجميل ويتأسفوا لما يغلطوا. ما تعملش فيها ابن ناس، لكن خليك ابن أصول.